سورة الناس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف لام بيش قل همزة زبر قل عين واو بيش عو قل أعو ذال بيش ذو قل أعوذ بازير بي رابا زبر رب برب بان زير بن برب نون ألف زبنا برب سين زيرسي برب الناس وقف قل أعوذ برب الناس. ميم زبرما لام زيرلي ملي كاف نون زيركن ملك نون ألف زبرنا ملكنا سين زيرسي ملك الناس وقف ملك الناس. همزة زير لام كرا زبر لا إلى هان زرهن إلهن نون ألف زبنا إلهن سين زرسي إلهن وقف إله الناس. ميم نون زير من شين را زبر شر من شر ولام زر من شر واو سين زبر وس من شر الوس واو ألف زبر و من شر الوسوى سين لام زيرسل خانون زبر خن من شر الوسواس الخن نون ألف زبرنا سين زيرسي خناس وقف من شر الوسواس الخناس. همزة لام زبر لام زبر لا ألا ذاليا زير ذي الذي يا بيشيو الذي واو سين زبر وس الذي يوس واو زيروي الذي يوسوي سين بيشسو الذي يوسوس فيزير في الذي يوسوس في صاد بيش صو دال و بيش دو صدو ران زر صدور نون ألف زبرنا صدورنا سين زرسي صدور الناس وقف الذي يوسوس في صدور الناس. هم زرمي نون لام زبرنا من الجيم نون زر جن من الجن نون زبرنا من الجن تزرتي من الجنة واو نون زبر ون نون ألف زبرنا ون سين زيرسي والناس وقف من الجنة والناس.